السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ أمين عبد الحسيب الضريبي. هنتكلم النهاردة إن شاء الله على مشروع جديد من خلال سكراتش، وهو عمليات الحساب الذهني. طيب إزاي إن أنا أعمل أكتر من عملية في الحساب الذهني، وإزاي إن البرنامج يعمل لي في الآخر يقيمني، وإزاي إن هو يولد لي أسئلة عشوائية. يلا بينا نشوف الحكاية دي هتتم إزاي. هنبدأ مع بعض. أول حاجة هبدأ أدخل في الفاريبلز أو المتغيرات بتاعتي، وهبدأ أنشأ أول متغير معايا اللي هو النقاط بتاعي أو مجموع النقاط أو السكور زي ما أنت عاوز تسمي النقاط. طبعا هسيبه فور all sprite عشان لو أنا عاوز أستخدمه في أكتر من متغير أو كلام من ده. طيب هل أنا هستخدم المتغير بتاعي اللي هو القطة ده؟ أي متغير أنا عاوز أعمله مفيش أي مشكلة عندي اهوت. أنا حذفت القطة. ممكن ان احنا اختار اي متغير، ممكن اختار سبرايز اي حاجه. لو انا عامل اعداد قبل كده ومحضر حاجه مفيش مشكله، لكن هو مش هيفرق معايا ان انا اختار انهي شخصيه. مفيش مشكله. هاخد ابي مثلا وهضيف هنا باك دروب، برضو اي خلفيه تناسبك مفيش مشكله في الخلفيه. هضيف مثلا وليكن الخلفيه ديت، وابدا احط هنا. طبعا ممكن نضيف هنا انا مش هحتاج في المشروع بتاعي غير كائن واحد، ولكن ممكن نضيف كائنات تانية كديكور كده. تمام. طيب انا مش محتاج الكلام ده. هرجع في الفاريبل. طبعا انا هعمل عمليه حسابيه، واتفقنا ان احنا نعمل عمليه حسابيه ولكن عمليه ضرب. فانا مثلا عاوز اقول له 5 ضرب 5 او 70 ضرب 30، اي رقم يعني زي ما انت هنتفق مع بعض دلوقتي. نشوف مثلا احنا عاوزين نعمل عمليه يبقى هنا بص، ادي فيه هنا رقم اولاني وفيه رقم تاني، وطبعا لو انت عاوز تعمل كمان رقم تالت مفيش مشكله نعمل لك رقم تالت. طيب يبقى احنا عاوزين نضرب اهمت رقمين، وفي هنا اللي ايه العمليه الحسابيه. طيب ولما تضرب الرقمين هيطلع ايه؟ الناتج. طيب احنا هنا عملنا متغير اهوت باسم الناتج، لان اكيد الناتج هيتغير حسب الارقام، وبالتالي ان انا عندي الرقمين، الرقم الاولاني والتاني ماله متغير، يبقى انا محتاج كمان اعمل متغيرين كمان. هاجي هنا المتغيرات واعمل ميك فاريبل، واكتب مثلا العدد الاول اوكي، وكمان واحد العدد الثاني. طيب انا هنا طبعا زي ما حضرتك شايف كده انا ظاهر هنا قدامي هو المتغيرات الثلاثه اللي انا عملتهم، النقاط والعدد الاول والعدد الثاني. انا مش محتاج يظهر لي معايا على الشاشه غير النقاط او اللي هو المجموع الدرجات بتاعتي، لكن العدد الاولاني والعدد الثاني ملهمش لازمه معايا، لان المفروض ده يظهروا لي ايه عشوائيا. تمام كده. وبالتالي انا مش عاوز اكون مقدما عارفهم، وبالتالي هاجي من هنا واحنا في الفاريبل على العلامات الصح ديت، واشيل العدد الاول والعدد الثاني، واسيب علامه الصح على النقاط بس لا غير. طيب يلا بينا نبدا المشروع بتاعنا. اول حاجه هبدا بيها اختار الحدث بتاعي. طبعا زي ما انت عاوز بقى تختار حدث عند النقر على العلم ماشي، عاوز تختار حدث عند الضغط على الكائن ماشي، اي حدث انت عاوزه. هنختار الحدث الافتراضي اللي هو ايه الوين كليكت. اول حاجه انا عاوز اقول له انا اول ما ابدا المشروع بتاعي دايما ابدا لي من النقاط بتساوي صفر. يبقى هاجي هنا في الفاريبل واقول له اجعل او set النقاط equal 0. النقاط دايما اول ما ابدا اللعبه او المشروع بتاعي ابداه من صفر. طيب وبالمره كمان المتغيرات بتاعت التانيين، العدد الاول والعدد الثاني. طبعا انا ممكن اقول له برضو خليه العدد الاولاني بصفر والعدد الثاني بصفر، بس مش تفرق معايا ولا تهمني. ليه؟ لان انا مش ظاهرهم هنا عند على الشاشه. لو انت هتظهرهم عني على الشاشه لازم ان انت تقول له خليهم بصفر. وما انت حطيتهم ليه؟ ايوه انا هنا بقى نقترح مع بعض. انت عاوز العمليات الحسابيه تكون لعند جدول الكام؟ يعني انت عاوز يبقى الاسئله من جدول كام لجدول كام؟ من 1 ل10 ولا من 1 ل20 ولا من 1 لمليون ولا من 1 زي ما انت عاوز تعمل. طيب انا لو عاوز العدد الاولاني يبقى، ما هو الجدول عباره عن ايه؟ العدد الاولاني ضرب العدد الثاني، يبقى العدد الاولاني والعدد الثاني قيم عشوائيه. وبالتالي هندخل في الاوبريتور او العمليات الحسابيه واختار البيك راند اهي، وشوف بقى من 1 لكام، 1 ل20 من 1 ل50 من 1 ل60 من 1 حسب ما انت عاوز تعمل العمليات الحسابيه براحتك. طبعا اللي هينطبق على الاولاني هينطبق على الثاني. تمام الكلام. طيب هنا انا عملت كده البدايه. المفروض ايه اللي يحصل؟ ان يحصل سؤال عاوز اقول له ايه هو ناتج العمليه الحسابيه العدد الاولاني كذا ضرب العدد الثاني. تمام تمام. طيب اعمل ايه كده بقى؟ هنيجي هنا سؤال يبقى من السنسنج او من الاستشعار،
واقول له اسك. ايه هو السؤال بقى اللي انت عاوز تسأله؟ عاوز اقول له ضرب او حاصل ضرب او ناتج حاصل ضرب العدد الاولاني في العدد التاني يساوي كام. عملها ازاي دي؟ يعني هنا عندي اكتر من حاجه. هل هنكتب هنا كده سؤال وكده؟ لا، ده السؤال ده لو انا عاوز اقول له ادخل بس. لكن انا عاوز اقول له بدل ما اقول له ادخل ادخل الناتج واحط له العمليه الحسابيه تاني، انا عاوز اعمل كلها في مره واحده. وبالتالي هندخل هنا من الاوبريتور وهختار الامر اللي اسمه جوين، واقول له هنا مثلا ما هو حاصل الضرب. طبعا لو انت عاوز تعمل عمليات جمع، عمليات طرح، عمليات قسمه، زي ما انت عاوز تعملها. طيب هنقول احنا هنا اتفقنا عمليات ضرب، فهنقول له ما هو حاصل ضرب. طيب بس الضرب ديت عددين في بعض، وانت هنا مش عندك الا خانه واحده. صح. طيب نجيب كمان واحده جوي او ربط. هاي، ونقول له هنا العدد الاولاني. هو انت هتكتب لا، العدد الاولاني دي اللي هو ايه؟ ايوه المتغير. وبالتالي هجيب من الفاريبل هنا او اسحب كده العدد الاولاني. طيب وهنا في البنانه ايه ده؟ انت هتحط هنا ضرب. طب في العدد التاني يبقى هنحتاج كمان واحده امر جوين كمان. ها، واقول له هنا ايوبا ضرب هنا العدد الثاني. العدد الثاني تمام. يبقى هو هيجي يقول له هنا ما هو حاصل ضرب العدد الاولاني ضرب العدد الثاني. طيب هو اكيد هيجاوب صح. طيب في عندي احتمالين، اما الاجابه تطلع مظبوطه او الاجابه تطلع خاطئه. طيب انا هاجي اقول له لو الاجابه طلعت بتساوي الاجابه الصح اديله نقطه وقول له مبروك، وقول له قول له. طب ولو الاجابه مش بتساوي، مش هعرف اجيب مش بتساوي دي. هندخل في حوارات كتيره في الاوبريتور في العمليات. وبالتالي اسهل حاجه ان انا ادخل في الكنترول واختار قاعده اف الثانيه اللي هي اف زين ايلس للاوبريتور. الامر اللي هو الايه، امر اليساوي، نحط اليساوي. طيب عاوز اقول له لو الاجابه بتاعه المستخدم كانت عباره عن اجابه الصحيحه اللي هي حاصل ضرب العدد الاول في العدد الثاني، اديله بقى النقاط والكلام ده كله. طيب هنيجي هنا من السنسنج، من الاستشعار، واقول له لو الانسر بتاعت المستخدم مالها هتساوي ايه؟ حاصل ضرب العدد الاولاني في العدد الثاني. يبقى هنيجي هنا من الاوبريتور ونجيب عمليه الضرب برودكت، واقول له طبعا انت ممكن بقى تدخل في الفاريبل، او انا هعمل هنا دبليكيت. لو المتغير بتاع العدد الاولاني حاصل ضرب المتغير العدد الثاني، يبقى هنا لو الانسر الاجابه بتاعت المستخدم بتساوي حاصل الضرب ده اللي هو الناتج العمليه الحسابيه الصحيحه، خلاص يا عم. يبقى هنيجي هنا اول حاجه في الفاريبل واديك نقطه، اقول لك خد بونت زياده، واجي هنا اقول له النقاط. يبقى النقاط هتزيد بمقدار واحد بس. لا، وهاجي اقول لك كمان حاجه تحفيزيه كده مثلا، وليكن هاجي هنا واقول لك برافو او احسنت او اي حاجه انت عاوز تحفز بيها يعني. ممكن هنا اخلي برافو ديت لمده ثانيه. ودي برضو حاجه مهمه او حاجه لذيذه برضو، بحيث ان مش يبقى الاسئله ورا بعض سريع، لا ده انا اخد زي اكني عامل ويت كده او انتظار. فالسي هنا فايدتها حاجتين، ان هي تعمل لي ويت وفي نفس الوقت شكل جمالي للمشروع بتاعي. طب في حاله ان هي مش بتساوي، اول حاجه هقول له طب انا هخصم منك نقطه عشان انت جاوبت غلط. يبقى هقول له هنا change، غير النقاط بمقدار، طبعا انت بالسالب لانه هنا نقص سالب واحد. طيب ممكن كمان ان انا قبل ما اقول له تعزيز واقول له سي واحاول وكلام من ده، لا ممكن ان انا اجيب له كمان الحل الصحيح. اجي هنا واقول له اللوكس، اقول له سي، واروح اجيب له العمليه الحسابيه ديت. طبعا يا اما اخدها دبليكيت يا اما ان انا اكتب اقول له سي، قول له العدد الاولاني في العدد التاني. طب لو انت عاوز تقول له حاجه احسن او بشكل افضل، هاجي في الاوبريتور واجي في الجوين في الربط هنا واقول له الاجابه الصحيحه هي، وراح جاي واخد ده
سحبه حطه هنا. يبقى اذا هو هيبلغه يقول له الاجابة الصح المفروض كانت تبقى كذا. وبعدين بقى انت حر، ممكن ان انا اعدي له تعزيز كمان واقول له مثلا ايه، اجتهد اكثر، حاول بجد، يعني كده اي حاجة ان انت تحفزه يعني. اجتهد اكثر. تمام. طيب هو بقى هيمشي على كده. طيب بس استنى، هنا الفكرة اللي انت عملتها ديت عملتها على ايه؟ على سؤال واحد فقط، اللي هو عملية حسابية واحدة فقط. طب انا عاوز اكررها. طيب ماشي، انت هنا السؤال انت عاوز تكررها عدد كم مرة؟ عاوز مثلا اعمل 20 سؤال، عاوز اعمل 30 سؤال، عاوز اعمل 50 سؤال، اللي انت عاوز تعمله مفيش مشكلة. هنيجي هنا من الكنترول، انا عاوز اكرر اسئلة، المفروض ان احنا نعمل دبليكيت. لا لا لا، ما انا عندي الريبيت اهوت، تكرار، وراح واخد من اول العدد الاولاني لان ديت العمليات اللي هتتكرر معايا لعند اخر عملية، واقول له عدد الريبيت هنا هي عدد مرات المحاولات او عدد الاسئلة اللي انت محتاجها. عاوز 10 اسئلة سيبها 10، عاوز مثلا تخليها 20 مفيش مشكلة، عملها 20، يبقى معنى كده ان هينعرض قدامي 20 سؤال. تمام. طيب عاوز بقى اديله التعزيزات اللازمة او المهمة، يعني لما تخلص ال20 سؤال نبدأ نتحاسب بقى، نبدأ نقول انت فايز، انت ممتاز، انت الكلام ده كله. اعملها ازاي؟ هاجي هنا بعد ما خلصت ادخل هنا اخد اف زين التانية دي، اف زين إلس. ممكن اخد اف زين برضو بس انا افضل ديت وهنشوف دلوقتي ليه. واجي اقول له هنا بص من الاوبريتور، لو في حالة تساوي، ايه اللي هيتساوى؟ لو حالة تساوي النقاط اللي هو الفاريبل، لو النقاط كانت بتساوي مثلا، لو انت جبت مثلا ايه، احنا قلنا 20 سؤال، قول 19، لو انت جبت 19 درجة، طب اقول له ايه؟ هقول لك ان انت هنا ممتاز. طبعا انا مش عاوز ازود في المشروع، انا كنت ممكن ان انا كمان ادخل في الايفنت واختار الامر اللي اسمه برودكاست بس، واقول رسالة مثلا الاول. تمام مثلا. تمام. واروح ضايف هنا كائن، انا كنت عاوز اعمل كده، واروح ضايف كائن مثلا وليكن الكاس، وكاتب عليه الاول او ذا وينر او زي ما انت عاوز تعمل يعني. يبقى دي حاجة. او ممكن تروح جاي عامل شخصية ومكتوب عليها انا الاول او انا الممتاز او زي ما انت عاوز يعني. كانت ممكن نعمل الحكاية ديت برضو، بس ايه، هتاخد مني اوقات كتير لان هحاول اعمل على الكل. طيب فرضا ان هو مش جاب 19، ندخل على اللي بعديها. طب اللي بعدها هنعمل ايه؟ هنجيب برضو من الكنترول اف زين إلس، لان انا عندي اكتر من حالة، وبالتالي انا لو خدت اف بس هتبقى اختبار شرط واحد، لكن هنا عاوز اختبر كل الشروط، وبالتالي اخترت اف زين إلس عشان كده. تمام. طيب هاجي اخد ده كده دبليكيت اهوت، احط ايه هنا، واقول له لو النقاط مثلا كانت بتساوي 17. تمام. طيب ايه اللي هتقوله له؟ هقول له مثلا جيد جدا. طيب وبعد كده هنروح مكررين نفس اللي احنا عملناه، اخده هنا، لو مثلا بتساوي 13 هنيجي هنا نقول له جيد. لو مثلا بتساوي بعد كده كمان 10، هنقول له هنا مثلا مقبول. طيب اخر احتمال معايا ان هي لو غير ذلك. تمام. انا عاوز اقول، وممكن ان انا احط هنا كمان شرط واقول له لو اقل من ذلك والكلام ده كله، بس عادي مش في مشكلة. انا هنا هقول له لو غير ذلك بقى، لو هي مش بتساوي 10 يعني اقل من 10، هنكتب هنا مثلا، ناخد سي بس كده ونقول له حاول مرة اخرى. تمام. وممكن بعد ما خلصنا دي كله نروح حاطين ستوب اول هنا. تمام. كان ممكن نعمل نفس الطريقة اللي فاتت ديت عن طريق قاعدة اف لوحديها ونبدأ نختبر الشروط، وكنا هنيجي على الشرط الاخير ده
لو انا كنت عملتها بالشكل ده كنت هناخد من الاوبريتور اللي هو امر اقل من، لو كانت اقل من النقاط اقل من 10 مثلا يبقى هنقول له ان هو ايه غير متاح. في البسيطة هيبقى بالشكل ده. طيب في حتة بس مهمة جدا كمان، مهمة جدا جدا جدا. ايه رأيك ان انا ممكن اخلي البرنامج بتاعي يشتغل بتايم واوقف اللعبة بناء على التايم كمان، مش على بناء على ان هو يجيب درجات جدية. طيب تعالوا بص كده معايا. ممكن ان انا اعمل كده، اقول له هو هنا وين، تمام. لما ابدا التشغيل اللي يحصل، انا عاوز مثلا، انا قلت ان انا عاوز مثلا ايه الاسئله بتاعتي ديت تكون في دقيقتين، تكون في 3 دقائق، زي ما انت عاوز تقول. فهيجي هنا اروح اعمل variable، ادخل الفاريبل واقول له هنا مثلا الوقت او التايم او زي ما انت عاوز. طيب عملنا وقت، ممكن طبعا ان انا اظهره وممكن ان انا اخفيه لو انا عاوز، بس هو طبعا الصح ان انا ايه لو هحتاجه يبقى انا اظهره. طيب هاجي هنا اقول له اول حاجه set، اجعل التايم الوقت. شوف انت عاوز كام، مثلا عاوز مثلا الوقت دقيقتين مثلا، هنبقى ايه طبعا هو دقيقتين اقل، بس هنقول مثلا ايه 120 ثانيه. تمام. يبقى اول حاجه هيظهر اول ما اجي اضغط على ديت ظهر الوقت هنا بكام، ب120. طيب بعد كده انا عاوز يبدا الوقت ده لحد ما يخلص ال 120 ثانيه. تمام. يبقى هنجيب من هنا من الكنترول الامر اللي اسمه ايه ريبيت. الكنترول الامر اللي اسمه ريبيت، وهقول له هنا الريبيت كرر 120. هيكرر ايه؟ هيكرر عمليه التناقص. طيب هاجي هنا من الفاريبل واقول له كرر اللي هو الشنج الوقت، غير الوقت بمقدار -1. طبعا انا لو عملت كده هبص الاقي ان اول ما ابدا الوقت 0. ازاي ده كان 120؟ ايوه بيبدا ويقلب بسرعه، وبالتالي مش هيبقى ظابط كده. طب انا عشان اظبطه هدخل في الكنترول واختار الامر ويت او انتظر. انتظر 1 ثانيه. يبقى اول ما ابدا يبدا 120، بص كده 19 18، يبقى هنا هيبدا يتناقص يتناقص يتناقص. طيب ممكن ان انا اعمل لي ايه كمان، احط هنا ستوب اول، يبقى اقول له ايه اوقف، بس اضغط عليها اوقف. انا هخليها مثلا وليكن مثلا 10 ثواني بس عشان ايه اوريها لكم كامله. 10 ثواني. تمام. يبقى هنا لو جاب الدرجات خلص الاسئله بسرعه اسرع من الوقت مفيش مشكله، هينهي عند اخر سؤال. هنا لو الوقت خلص هينهي برضو على البتاع، وبعدين يقيموا الدرجات. طب اضغط على ديت 10 9 8 7 6 5 4 3 2. تمام. بص وقف الايه المشروع اهو خالص. يبقى هنا وقف المشروع ويبدا يشوف لي الايه الشغل بتاعي اللي انا عامله على ايه الاساس بتاعه. تمام. طبعا ممكن نحط كمان الاوامر ديت جوه قاعده اف، مفيش مشكله. يبقى هو ده لو انا عاوز اضيف وقت لاي برنامج معايا في الحل. تمام كده. طيب لو انا مش محتاجها طبعا اروح جاي حذفها عادي، مفيش مشكله خالص. والوقت ممكن ان انا اروح جاي في الفاريبل هنا شايله من هنا عادي. لو انت عاوز تعملها بالوقت ماشي، عاوز تعملها بدي ماشي، اي حاجه فيهم تمام. قبل ما اخلص بص كده حضرتك، لما نيجي نختبر المشروع بتاعنا ما هو حصل الضرب 10 في 20، هنعمل مثلا 200. اداني نقطة وبرافو. حصل ضرب 1 في 11 ب 11، برافو. هنكتب اي حاجة هنا بقى، هنكتب مثلا 5. نقصني ايه الاجابة الصحيحة هي كذا، واجتهد اقصى. تمام. اتمنى اذا عجب حضراتكم الفيديو ما تنساش تعمل اعجاب، اشترك معنا في القناة، تفعل زر الجرس ليصلك منا كل جديد. شكرا لحضراتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.